حراك لي الهاجوس ذكرى قديمة واشعل شموع الحزن في دار بالأبرار ذكرى الجروح القاسية السقيمة حيث أنها في البال مضوى ومسراح جمع الأقارب فيه واصل وحميمة ذكرني الغالي وفاضت بي قراح الوصل من بعد غصان هشيمة هشيمة جاتها عواصيها ورياح والطيب من بعد خذاته العقيمة خساير تبدلت رؤوس الأرباح هذه سبايب للجراح الأليمة دمع عيني بعد طاح لا شك ماني معترض بالقسيمة الله خلق فينا شقيا ومرتاح يا رب اجعله في الجنان العظيمة رحمتك في عبدك لجناتك مفتاح.